يوفنتوس حذف الدرع وحذف الطور من على اللوجو وشال كل الرموز التاريخية تقريبا وحط بدلهم حرف الجي. طبعا الجمهور غضب والناس قالت خانونا، لكن السؤال الحقيقي مش ليه غيروا الشعار، السؤال الحقيقي المفروض يكون ازاي تغير هوية نادي من غير ما تخسر جمهورك. اول حاجة لازم نفهمها ان الهوية البصرية مش اللوجو، الهوية هي الالوان، طريقة الكلام، شكل المحتوى، تجربة المشجع بالكامل. وعشان كده اكبر غلطة انك تبدأ برسم الشعار قبل ما تجاوب على السؤال احنا مين وايه الشخصية اللي بيمثلها النادي، لان الشعار مش هو الهوية، الشعار مجرد اختصار بصري للهوية. وده اللي فهمه يوفنتوس. النادي ما كانش بيغير رسمة في الأساس، كان بيغير طريقة تقديم نفسه للعالم، من نادي كروي إيطالي إلى علامة تجارية عالمية. عشان كده تقبل الجمهور التغيير بس مع مرور الوقت. الخلاصة إن الجمهور ممكن يتقبل تغيير الشعار لكن نادرا ما يتقبل تغيير الهوية، ولو كان التغيير جزء من رؤية واضحة للمستقبل هيبقى الشعار أداة للنمو مش مجرد رسمة جديدة.